السلام عليكم. النهاردة هنعمل مع بعض الفراخ المقرمشة بطريقة مميزة جدا، وهقولك كده ازاي تطلع منك مستوية كده مش طرية، وهقولك كمان على سر القرمشة بتاعتها والكفر كده المتماسك، وهقولك كمان ازاي تقعد معاكي لحد آخر واحدة كده وتبقى مقرمشة. تعالوا مع بعض ندخل على طريقة التحضير. نسمي الله. أنا معايا فرخة كيلو 300 جرام، قطعتها معايا كده ل10 قطع، قطعتها ل4 أرباع، وبعدين قطعت الكل ربع على 2، والأجنحتين يبقوا كده 10 قطع. غسلتها كويس جدا وعملت كده فتحات فيها بسن السكينة في كل قطعة. وفي الوقت ده تعالوا يلا مع بعض نحضر التتبيلة. في بولة معايا نزلت بكوباية من المية، نزلت عليها بمعلقة كبيرة من البابريكا، ونزلت كمان بمعلقة صغيرة من الشطة، ونزلت كمان بمعلقة مليانة من بهارات الفراخ، وممكن كمان تستخدمي البهارات السبعة، ونزلت كمان بمعلقة من التوم البودر، ونزلت كمان بربع معلقة من الكربوناتو أو البيكنج صودا، ونزلت كمان بمعلقة من الملح، ونزلت كمان بمعلقة واحدة بس كبيرة من النشا. وفي الوقت ده بدأت كده إن أنا أقلب الخليط كله مع بعضه كويس جدا لحد ما المكونات كلها تمتزج مع بعضها. وأول كده ما المكونات تمتزج مع بعضها هبدأ في الخطوة اللي بعد كده. أنا معايا الفراخ بتاعتي، هبدأ كده إن أنا أنزل بيها في التتبيلة قطعة قطعة. وطبعا الفراخ أنا غسلاها كويس جدا، وطبعا شايلة الجلد كده من على الفراخ ما عدا الدبابيس طبعا. وفي الوقت ده كده بدأت إن أنا أقلّب كده الفراخ كويس جدًا في التتبيلة، وتقدري تسيبي الجلد لو أنتِ عايزاه، بس هي بتبقى أفضل من غير الجلد. في الوقت ده كده بدأت إن أنا أقلّب كده الفراخ كويس جدًا في التتبيلة، وفي الوقت ده كده بدأت إن أنا أزوّد كمان ربع كوباية من المَيّة، علشان طبعًا الفراخ تبقى متغطية في التتبيلة بتاعتها. وطبعًا كده البهارات وكل حاجة هتبقى فيها مضبوطة. وفي الوقت ده كده هاسيبها كده معايا يا إما ساعتين، أو لو تسيبيها الليلة كاملة هتبقى أفضل، هتشرب كده من طعم البهارات وهتبقى جميلة جدًا. بس أقل حاجة تسيبيها هي ساعتين. وده شكلها كده بعد ما قعدت في التلاجة ليلة كاملة. أنا سِبتها كده ليلة كاملة، بس أقل حاجة زي ما قُلت لحضرتِك هُم ساعتين، علشان برضه تبدأ إن هي تاخد من التتبيلة بتاعتها. وفي الوقت ده تعالوا يلا مع بعض نحضر الكفر بتاع الفراخ المقرمشة. معايا 400 جرام من الدقيق، نزلت عليهم بمعلقة صغيرة من الملح، ونزلت كمان بمعلقة صغيرة من اللبن البودر، ونزلت كمان بمعلقة صغيرة من التوم البودر، ونزلت كمان بمعلقة صغيرة من البيكنج باودر أو خميرة الحلويات، ونزلت كمان ب2 معلقة من النشا. وفي الوقت ده كده بدأت إن أنا أقلب كده المكونات كلها مع بعضها لحد ما تمتزج كلها مع بعضها. وفي الوقت ده كده بدأت إن أنا أنزل بقطع الفراخ بتاعتي، جبتها كده وصفيتها كويس وهنزل بس ب3 قطع. ومعايا طبق كده فيه مية بدرجة حرارة المطبخ. وفي الوقت ده كده باقلّب الفراخ كويس جدًا، وباضغطها كده كويس جدًا في الدقيق والمكونات اللي أنا حطيتها عليه، وقلّبتها كده بتاع 7، 8 تقليبات كده في الدقيق، ولحد كده ما بقت معايا بالشكل ده. اديتها كده تنفيضة كده من الدقيق ونزلت بيها في طبق المَيّة. أول كده ما بانزل في المَيّة بابدأ إن أنا أطلّعها على طول، بتاخد معايا كده يعني يا دوب ثانيتين. في الوقت ده كده وبدأت كده إن أنا أرجع بيها كده لخليط الدقيق والمكونات اللي أنا حطيتها عليه، وبابدأ كده إن أنا أضغطها كده في الدقيق كويس جدًا، وأبدأ كده إن أنا أقلبها كويس جدًا، وهانفّضها كويس. هتبدأ إن هي تاخد التعريجة الجميلة كده بتاعة الفراخ المقرمشة. وفي الوقت ده كده مش بنكتر قطع الدجاج جوه كده البولة، يعني 3 قطع كفاية أوي علشان طبعًا تتغلف صح، وده طبعًا بيدينا cover متماسك. يعني الضغط كده بيها بالدقيق والمكونات اللي أنا حطيتها عليها، والتنفيضة دي بتدينا cover كويس جدًا متماسك عمره ما يطلع أبدًا. وفي الوقت ده كده وأول ما بنعمل الخطوة دي بننزل بيها كده في الزيت. الزيت معايا كده بيكون سخن بس مش سخن أوي، وبابدأ كده إن أنا أنزل بقطع الدجاج
وأهدّي كده النار للنار الوسط، وهاسيبها كده تستوي براحتها لحد كده ما تستوي على الآخر، يعني تاخد اللون كده من الجهتين، وبرضه من جوّه برضه تكون استوت. أول كده ما بتستوي معايا بابدأ إن أنا أطلّعها كده على شبكة تصفّي أي زيت زيادة موجود فيها، ولازم نسيبها على شبكة لحد ما تبرد على الآخر، وبعد كده ما تبرد بنبدأ إن إحنا نحطها في طبق التقديم. أنا في الوقت ده عملت الكمية كلّها بنفس الطريقة. وده شكل الفراخ المقرمشة بعد ما خلّصتها كانت معايا بالشكل اللي أنتم هتشوفوه معايا دلوقت. قدّمتها كده جنب كاتشب، أنا عملتها النهارده جنب شوية من المكرونة، وشوية كمان من البطاطس المحمرة. تقدري تقدّميها جنب شوية من الرز الريزو، أو كمان شوية من الرز الأصفر. تعالوا يالّا مع بعض نشوف تسوية الفراخ، ما شاء الله مستوية على الآخر، مقرمشة، الcover بتاعها ثابت. تعالوا يالّا كمان نشوف الصدور، ما شاء الله مستوية جدًا، اللهم بارك. حاجة كده اللهم بارك جميلة جدًا. أتمنى إن أنتِ تجرّبيها، وإن شاء الله لو جرّبتيها تعتمديها على طول. أتمنى لو عجبِك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك، وتعملي اشتراك في القناة، وتسيبي لي رأيِك في التعليقات. وفي نهاية الفيديو أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.